بسام المدريدي اقطع. برشلونة حجي. خلص انا عملت كوعتك. بسام بدي افاجئ اهله خروف مزبط مقطع مهندس يوصل لعنده على البيت. ابن خلو عالم. بسوريا توفر من عنا اليوم، توفر يعني وين ما كنت بالشام نبعث لك اياه على باب البيت cadeau، هاي من فلان فلان. الله يبارك. مقطع مزبط مهندس. الله يبارك. من عند ابو عرب وبس. هي معلم حصريا بسوريا الترتيب، وهون كمان وزلك، بس هون لازم هو يجي ياخذه. حياك الله بسام. تمام. محمد حبيب القلب. حياتي العمر. ملك اللحم، ملك كل مين مسك سكينة وقال له روح بسم الله الله اكبر. اي والله الله اكبر. تحياتي لك عم بسام، والله الله يبارك لك. نورتنا معلم. في عندنا شغله هالسنة هي كثير كويسة ان شاء الله، اللي هو مشان عيد الاضاحي، هذا مشان عيد تجهيز للاضاحي. نحن هلا بتجي في هون عندنا ال system، الرقم، تاخذ اسم مثل كل سنة، بتسجل على اضحيتك، بتسجل اسمك، بينحجز خروفك، طبعا تستلمه من هون جاهز، تجي لهون انت خروفك موجود، شلون بدك بيقطعوا لك. بالنسبة للي بالمانيا، بالنسبة للي في عندنا شغله ثانية اكوس لسه محمد. نعم، في عندنا شغله اليوم هالسنة هي كويسة ان شاء الله، وحتكون خير ان شاء الله لانه وللجميع. متوفر اضاحي في سوريا حصرا بدمشق، بمحافظة دمشق. موجود عندنا اضاحي، طبعا بامكانك توصي من هون، تيجي لعند علاء، تيجي لعند هون على المكان، بتوصي اي حدا من قرايبينك، اي حدا من معارفك بيحسن بياخذ الاضحية، ان يجي يستلمها، بيستلمها. او بدك نوزع لك اياها هنيك بنوزع لك اياها. في جمعيات بقى صار هنيك كلها جمعيات واضحة ومبينه، بتستلم الذبيحة بيوزعوا لك اياها باسمك. اظن انه هاي شغله ان شاء الله منيحة، ويفضل يعني الاضاحي تحت اكثر من هون، لاني صح. الوضع تحت اصعب من هون بصراحة. صح. يعني. اللي بده ندر، اللي بده عدو عقيقة، اللي بده فدو، يعني هاي الشغلات هي كلها موجودة. هلا رح اطالع شغله صغيرة ابو محمد. فدوه هي من عند ابو بسام. اللي كمان ناوي يتجوز على مرته ومشان ما تحس عليه يذبح اي يجي لعنا، نحن بنظبط لك اياها. يا محمد هذا قال لي ما يزبطها يا ابو عدي. هي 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 حتصير هي يا اخي نحن ما لنا علاقة، انا ما لي علاقة، هي فدوه هي عندك. اولاد لبنانيين، انا ما لي علاقة، انا عندي خواريب غير. لحتى ما تحس عليه مرته فجر دم نسيله اياها. ان شاء الله متوفر، وهالسنه هي ان شاء الله بقوة، يعني في كميات كثير كبيرة ومفتوحه ان شاء الله. ما بدنا نعطيكم تفاصيل اكثر من هيك. اللي بيجي وبيستلم وبيجرب هالتجربه حيقول لك انا كل سنة حجربها ان شاء الله مع بعض. الله يبارك. طبعا هنيك نفس الشغل، نفس الترتيب اللي هون كمان. طبعا محمد رح يكون موجود بسوريا طبعا ان شاء الله. يعني إيه؟ يعني الله يبارك له بايده يعني. اي والله ان شاء الله رح نذبح ونفرجيكم فيديوهات من سوريا، بنحسن اكثر من هيك. الله عادي. يبارك لك يا محمد. بس هون بالمانيا في قانون ممنوع يعني. اكيد اكيد، كل بلدك تحترم قانونه. اكيد. وان شاء الله خير يا رب، نتمنى ربي يفرجها ان شاء الله على الجميع. امين. حبايب القلب، عيد مبارك سلام. معناتها اللي بده يذبح بسوريا يجي لعند علاء او خالد او محمد، مين معلم يجي لهون على الملحمة. نعم، انا بدي اذبح بسوريا وشقد بيطلع حق الخروف اخي جاهزين الحجوز. واللي بده يضحي في عالم اغلبيتها راح ان شاء الله، يعني الله يتقبل من الجميع. امين يا رب. وان شاء الله هيك يعني عيد اضحى مبارك ان شاء الله، والله يتقبل. هو بكير عليه يعني، طبعا لسه بده وقت. لا تجهيز بس رح يصير ضغط لتحت اكثر من هون. ليش؟ لان اغلبية العالم الوضع تحت، يعني شوي الوضع تعبان تحت، تعبان تحت. الله يفرج على العالم. اي الله يفرج يا رب. امين يا رب. يعني امين. بس هي الفدوه اذا حدا اجى يعني وقال ابو عدي السنة الماضية، اضرب حديثك، السنة الماضية يعني كان في طلب، بس هاي السنة ان شاء الله راح يكون اكثر. ليش؟ لان العالم شوي مثل ما بيقولوا ارتاحت شوي، ارتاحت نفسيا وارتاحت مثل ما بيقولوا، الحمد لله رب العالمين. يعني الله عم على هالبلد، خلصنا من هالطاغيه وخلصنا من العصابة تبعه. الله يبارك لك يا ابو عدي. بيجيبها العيد. صرنا طالعين من سوريا تقريبا هلا 11 سنة، 11 سنة ما كنا عمان نحسن نشتغل، يعني بنحسن عم نحسن نشتغل هنيك، بس هنيك بتعرف انت ما فيك تفرض رزق وتشتغل. صح. طبعا لاني كان في كثير ناس مضايقتنا كثير بالشغل، وان شاء الله هاي السنة ما في مضايقات والحمد لله رب العالمين. سنة خير ان شاء الله على خير ان شاء الله، الله ان شاء الله يا رب. كله متوفر وموجود، وان شاء الله معاملة وترتيب وشغل مثل هون. طبعا مركز ابو عرب كان الحج لحاله اليوم، كلياتنا مع الحج تحت ان شاء الله. الله يبارك لك. فهمت علي؟ بقى كان الحج يشتغل على قده لحاله، احنا نازلين ان شاء الله مثل ما بيقولوا نكبر. طبعا طبعا ايه، الله يبارك. كميات كبيرة وكميات ان شاء الله مفتوحة لكل اللي موجودين هون، واي حدا بده اي شيء تحت موضوع اللحوم نحن جاهزين له. طبعا مركز بشكل دائم، مو بس عيد الاضاحي، فهمت علي؟ هذا رح يصير مركز هنيك. مركزنا هنيك، مركزنا هو موجود صراحة، بس اخر مده سكرناه لاني صار معنا ظروف تحت بس الله ان شاء الله رح يبلش بعد اسبوع المركز يشتغل والامور كلها تمام. وعيد اضحى مبارك سلف ان شاء الله على الجميع. بامكانك تيجي تسجل هون، تستلم تحت، اي حدا من قرايبينك، اي حدا بده يضحي تحت موجود، كميات كبيرة والسعر بنور الله. الله يبارك لك يا يعني كل وقت له سعره. بالنسبة لهون اللي بالمانيا اللي بده يجي يوسع على اضحية بامكانه يسجل اسمه. الله يبارك لك. بيجي عند الشباب بيسجل اسمه بياخذ رقم، وحتى اللي بده ياخذ تحت كمان بيجي لهون بيسجل اسمه بياخذ رقم. الله يبارك لك. تحياتنا لكم، الله يرزقنا ويرزقكم. سمو ماكتو ملحمة ابو عرب السوري هامبورغ، اللي هو مركز ابو عرب في دمشق. تحياتنا لكم. السلام.